السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله رايح نديرو وصفه السمك في الفرن. هذه الوصفة صحية 100%. انا هنا استعملت le filet de sole، تقدري تستعملي اي نوع تاع سمك عندك. حكمت le filet de sole تاعي، قسمته شرائح صغيرة كما راكم تشوفوا، ودرت les épices تاعي. درت شوية كمون، شوية حرور، سكنجبير، توابل السمك. لا ما عندكش توابل السمك استعملي توابل الدجاج ويجوا بنان وكاع عادي، وديري توم بودغ وما تنسيش الملح. صح. بالنسبة للخضر درت الفلفله، طوماطيس، البصل والبطاطا. تبغي تستعملي كروطه، الدنجال، لك حرية الاختيار ويجوا شابين وما تامنيش راسك. حكمت هذيك الخضرة تاعي قسمتهم شرائح، درتهم في récipient. التوابل اللي استعملتهم في الحوت عاودت استعملتهم في الخضرة تاعي، ودرت الزيت زيتون. انا هنايا ما صورتهاش، عفوا سمحوا لي، ما صورتش هذيك اللقطة تاع كيزه الزيت زيتون. الا عندك الزيت زيتون ديري الزيت زيتون، لا ما عندكش الزيت زيتون ما ديريش فيها كاع الزيت، خليها كيما راها وتجيك شابه. يعني هنايا بغيتك تاكلي حاجة صحية. صح. بالنسبة للماء انا هنا خدمت بالكاس تاع ام وليد، درت كاس تاع ماء، واللي راها باغية le plat تاعها يجي شوية فيه le bouillon ديري كاس ونص تاع ماء. صاي تخلطي كاع داك الخليط تاعك وتحطيه في le plat اللي تكوني دايرة فيه le papier cuisson، يعني ورقة الطهي، وتغلفي ثاني بورقه الطهي وتزيدي فوقه le papier aluminium، وتدخلي في الفرن تاعك. تكوني شاعله النار من تحت، نار متوسطه، تخليها طيب لمدة 20 دقيقة، تعاودي تشعلي ثاني من الفوق لمدة 20 دقيقة، وبصحتكم.